مشوا هنا الشجرات افوكا صار لهم سنين سنين سنين، شجر كتير كبير صار له اكثر من 40 سنه. نوعية الافوكا كتير منيحة، طقسنا بعقد، هو الافوكا بلبنان، في كتير ناس منكم ما بتعرف انه نحن بلبنان نزرع افوكا لانه بنفكر انه بنجيبه من امريكا اللاتينية او من كاليفورنيا. افوكا اللبناني من الاهم بالعالم، اكثر من 18 نوع، فيكم تاكلون وتشوفون. anyway رح نتعرف على الشباب يلي كرسوا حياتهم على الافوكا، فتحوا مطعم بمرمخيل للافوكا وهون عم بيزرعوا بالجنوب. تعالوا نتعرف عليهم. إبراهيم كوثراني، مهندس زراعي. عادل محمد شموت، احنا بمنطقة سور جوار النخل. انواع الافوكا عالميا برقم واحد هو الهاس، في عنا فويرتي، عنا لامبهاس، عنا ريد، عنا بينكرتون، وكلهم بينزرعوا عنا بلبنان ومحل. احنا اول عالم زرعنا افوكا بلبنان. عنا 16 فرايتي افوكا، بنبلش بالنوفمبر لماي جون جولاي، ولبنان بيستهلك بعد جولاي اوغست imported avocado from Peru, from Mexico, from South Africa. الافوكا على الشجرة بتكون دايما قاسية، دايما قاسية، مش يعني مش مستوية، هي مستوية حسب كل وحدة حجم، كل وحدة شكل، وبعدين بتتركوها شي جمعة برات البراد بتطرى وبتتاكل. قديش فيها مكونات منيحة، قديش مغذية، افوكا لبناني. عنا أحلى كواليتي بلبنان نسبة لمناخنا نحن بلبنان، فنحن شجرة الأفوكا عم تتكيف عنا بلبنان وعم نقدر نعطي أحلى كواليتي. بس نقطفها بنترك هيدا العرق الصغير. يعني هون انتم بالبستان بتزرعوا اورانج، افوكا، موز، كل شيء كل شيء. كل شيء تروبيكال وسب تروبيكال. 600,000 متر مربع. صح. كل شيء بنتخيل انه مش موجود بلبنان موجود هون. ايه، مثل ستار فروت. فريش، لونه حلو وريحتها حلوه كتير. واو، ما الاحساس، او ماي جاد، ما الاحساس، كأنكم عم تشربوا كباية اورنج فريش بعد 10 مرات اطيب، مش معقول. طيب انا باقي هون عندي شغل، خلصوا بالنهار. على الشجرة بتكون قاسية. جبت معي العدة. هيدا الافوكادو اللبناني، الوانه مزبوطين، كتير فريش، كتير غني. انطرها تستوي. هيدا شغل نظيف. هيدا اكتر فرايتي مشهورة بالعالم، اسمها فويرتي. هاس. عم خربط بيناتهم شوي. ساعات بتستوي، غنية كتير، محشية كتير. هذه فيها نسبة الزيت تقريبا 21%. واو، اف شو طيبين، مع بالك؟ اف شو طيبين، طلعوا قديش بتدوب، زبدة على الآخر، كتير غنية، كتير منيحة للصحة. احنا لكل الافوكا اللبناني بيروح على البلاد العربية، بيروح على الأردن. صار هلا فتحنا طريق جديدة على أوروبا، وإن شاء الله خير، الأيام الحلوة رح تجي. هول الفرايتي الباقي عنا بالبستان الموجودة. هولي أشهر 5 فرايتيز بالعالم. هيدي الفويرتي، هيدي الهاس، بينكرتون، لامبهاس، اند ريد. وبعد في موجود فرايتي كتير بس اوريدي راحوا وخلصوا. افوكا ساعة بتحضروا نتفليكس بتفكروا الافوكا موجود بس بكاليفورنيا وبس بالمكسيك. ساعة اللي بتعرفوا غنى الافوكا بلبنان، كم سنة صار له، قديش في ناس بتشتغل بالافوكا، وقديش بيقدر يوقف يمكن اقتصاد لبنان على اجريه. ليه الافوكا؟ لانه العالم انه
دائما بيسأل عن افوكا، يعني انا بحس اوقات صار مكتوب هون قبل اوركيدي جاردينيا اورتانسيا، صار في افوكا، كل العالم بتعرف عن افوكا، خاصة من بعد ما ماكنزي عملوا دراسة بلبنان وقالوا انه الافوكا هي بالدنم اكثر زراعة بركة مربحة بلبنان، وهون بهذا البستان في فرق بين بنسميهم الزراعات القديمة وكيف بسبب جود اجريكلتشر براكتسز او معاملات زراعيه صحيحه كيف بنحسن الانتاج. انا حسين ابو يحيى، انا بلشت بال 2012 اشتغل بدومين الافوكا، وهلا صار عندي بساتين وبشرف على مشاتل وبساتين كمان بكل لبنان. اليوم نحن رح نخبركم نحن بالبستان بزيتا عند دكتور عدنان مروي. هذا البستان بنستلمه استاذ محمد حجازي كمان خبير زميلنا لنا. هذا البستان كان مزروع بزراعه تقليديه، ما كان مربح بالمره. كانت الاصناف اللي عندنا فيه اغلبها اصناف بريه، وهي اكبر المشاكل اللي عم يعانوا منها اكثر شيء ستات البيوت يعني، او الاشخاص اللي عندهم كم شجره حد بيتهم على طول بدقوا لي بيقولوا لي حسين نحن عندنا شجره افوكا بريه ما عم تحمل او سنه بتحمل سنه لا. اول شيء نحن هون بالبستان انا قصد جبتكم على منطقه زيتا، لان البستان عندنا تربه فيه تربته كلياتها بيضاء، وفي مثل عندنا بيقول انه الافوكا بالتربه البيضاء ما بتعيش. نحن هون جينا حتى نفرجيكم انه بتربه بيضاء ولا ما نترب نحن بنقدر ننتج افوكا اذا اشتغلناها بطريقه صحيحه، وبحيلا تربه مش بالضروره تربه بيضاء، اذا نحن عرفنا كيف بدنا نزرع وكيف بدنا نشتغل. الفرق بين الزراعه التقليديه والزراعه الكثيفه، اول شيء الانتنسيتي تبع الشجر، يعني نحن كنا نزرع الشجر على 6 امتار، هلا نحن عم نزرعه على 3 امتار. شو الفرق بين زراعه ال6 امتار او 3 امتار؟ على 6 امتار نحن بناخذ البرودكشن بالدنم حسب قد ايه الارض مغطايه بالفوليا تبع الشجره، يعني قد ايه كفيه الشجره مغطايه. نحن البستان لما يعبي عنا نحن بنقدر نوصل للبيك برودكشن تبع البستان او للانتاج، قمه الانتاج او قمه العطاء للبستان. لما نكون نحن عم نزرع زراعات او على مسافات بعيده نحن بدنا تقريبا 8 ل 10 سنين لنقدر نوصل للبيك برودكشن، بينما اذا نحن عم نزرع زراعات كثيفه نحن على 5 سنين بنقدر نوصل للبيك اوف برودكشن. الفرق شو؟ نحن بالزراعه التقليديه مثل هالشجره اللي نحن زارعينها، واكيد في اصناف بتتلاقى مع الزراعه الكثيفه، في اصناف ما بتتلاقى مع الزراعه الكثيفه، هلا بنحكي عنهم. بهالزراعه اللي نحن حاطينها هون نحن كنا عم نزرع على مسافات بعيده على 8 امتار، نحن تقريبا على 5 سنين لحتى او 6 سنين لحتى الدنم بلش يعطينا قريب 3 طن، على 10 سنين لحتى الدنم صار يعطينا 2 طن. هلا بالزراعه اللي نحن عم نفرجيكم هي الزراعه الكثيفه، الدنم على 3 سنه صار عم يعطينا طن، يعني اللي هي الانتاج على 6 سنه بهالشجره. بيوصل على شكل معين او بيوصل على عمر معين ما بقى تكبر اكثر، يعني منا مثل التفاحه بتنتزع وبتوقع. صح 100%، نحن فينا نخزنها على الشجره، بس عندنا اصناف تتراوح فتره تخزين على الشجره من شهرين، في اصناف توصل معنا 8 ل 10 اشهر. قادر لبنان يكون عنده افوكا 10 اشهر بالسنه؟ 10 اشهر عندنا بالسنه في افوكا بلا ما نجيب شيء من برا. اشهر واحد بالعالم هو الهاس، بلبنان اشهر شيء هو الفويرتي، بيقولوا له بالعربي قطنجه، بس القطنجه هو غير عن صنف الاتنجر. الاتنجر هو اللميعه اللي ما كثير مرغوبه بالسوق، اذا طلبنا شتل من برا اتنجر بيجينا اللميعه، بينما الفويرتي اللي نحن بنحبها اسمها فويرتي، بس نحن بنقول لها طنجه، مغلطين الاسماء بلبنان. الهاس اذا السوق اللبناني بيرجع بيتعود عليه رح يلاقيه اطيب، لان نسبه الزيت فيه اكثر وطعمته هي اجود بالسوق. وورلد وايد اهم، بس بلبنان نحن ما نشعرنا فيه. 100% عندنا هو اصناف افوكا نحن موجودين. ولا انا لإلي شايفهم كلهم مثل بعضهم. كلهم مثل بعض. هلا نحن لان بعده ما بلش الموسم عندنا فمش مبينين كثير واضحين. رح نبلش بالبينكرتون، بتيجي مطاوله خشنه، طعمتها كثير جيده، موسمها عاده ببلش من كوينين بضلوا عندك لشهر ابريل لشهر 4 اخر 4 كمان. هيدي اللي هي فويرتي اللي اكثر شيء بحبوها بلبنان، بتحس عليها كانه غبره، هلا بعدها هي منا مستوفيه لان هيك ما عم نلاقيها. اذا بتطلع من هالميله بتحسها خشنه، بينما من ثاني ميله بتلاقيها يعني الشتاء بتيجي سميكه، هي الوحيده بالفواكه الشتاء مالسه بتلاقيها بتقدر تقشرها بالايد، اوكي، بينما كل الاصناف الثانيه المالسه الشتاء ما بتقشر بالايد ما عدا الفواكه. الهاس هي اكثر وحده مشهوره عالميا، هي حبتها بس تسوي بتصير سوداء، اوكي، الشتاء بتصير سوداء، الشتاء بتقشر كثير طيبه، بذرتها كثير صغيره، كطعمه بتضاهي هيدي. هالمبرومه دائما بتعجبني. هالمبرومه هي صنف كثير جيد، العالم ايام كثير بخافوا منها بالسوق، هيدي اسمها ريد. الريد اذا تحوشت بوقتها وتاكلت بوقتها بتكون اطيب حبه بالسوق، بس المشكله عندنا المستهلك اللبناني ما بيعرف قيمتها، لان في بعض المزارعين ما بيعرفوا قيمتها، بحوشوها قبل ما تكون مستوفيه، مثل التفاحه اذا اكلتها على ما رح تلاقيها طيبه. هي بتستوفي ورا، يعني نحن بتستوفي عندنا تقريبا بشهر 4 لشهر 7 بتضل عندنا او شهر 8،
اذا نحن اكلناها قبل هالوقت رح تكون مش طيبه وما رح نحبها. هاي اللامب هاس. اللامب هاس هي كثير بتشبه الهاس. هول الحبتين كثير بيشبهوا بعض اذا بنشوفهم. الفرق بين اللامب هاس والهاس هي بيضاويه اكثر اذا بتطلع فيها. هيك لحتى نفرجيكم هي بيضاويه اكثر الهاس. عنقها بيجي على الجنب. هيدي عادة عنقها بيجي على النص، يعني ما بتجي على الشجرة معلقة هيك، إذا بتوقفها على الشجرة بتجي علق عنقها على الجنب. اوكي. هيدي عنقها إذا توقفها على الشجرة علق عنقها على النص. اوكي. ثاني شيء بتلاقيها شوي مبلطحة من تحت ومنا كثير بيضاوية ومن فوق عريضة، من هون جاي مثل البيضة أكثر. هول مثل الفورتي بس خشنين. هي البينكرتون اللي حكينا عنه. هاي البينكرتون. ايه. هو عادة الافوكا هو اللي كان عم بسمي لك الاصناف، اجمالا هن الافوكا معروفين تايب A وتايب B. هون هذا السؤال كان عم بقول حسين بتقولوا كثير عالم ما عم تعطي الافوكا. الافوكا ما بتعطي كرمال عدة اسباب، اول وحده منهم اذا عندنا افوكايه وحده بالبيت او اثنين كانوا من زيت الصنف. شو يعني A وشو يعني B؟ على زيت الشجره في زهور ميل وزهور فيميل. التايب الاي بتكون زهره ذكر بتزهر الصبح والانثى بعد الظهر، والبي بالعكس. هن اذا ما كان في عنا من الشجر A و B ما فيهم يلقحوا بعضهم، هذا البس. هلا زياده كمان لافوكا يقدر يكون عنا جود بولينيشن ويصير عنا فواكه. النحل كثير كمان يعني بدنا اياه اكثر بالبستان، واذا كان في نحل بصير في بولينيشن كثير منيحه. وكان عم بقول لك حسين انه عندنا بلبنان كثير انواع، بس اكثر شيء في عندنا 4A و4B مشهورين، هو سما 3/4 يعني. وفي اصناف جديده مثل الهورشم وهيك هول عم بفوتوا اكثر واكثر على السوق. معك ريزد باد تكنيك. هلا الريز باد تكنيك هلا حسين كمان بفرجينا اكثر. هي الفكره انه الافوكا كثير عنده مشاكل مع تحقين المي تحت شلشة وبسقاير غلط، وقبل كانوا الافوكا يسقوا كثير جار كمان، يعني هلا عشوائيا عشوائيا وكثير مي. طلعت فكره الريز باد تكنيك اللي هو انه انت تعلي التراب، تعلي الافوكا كرمال اذا عم ينسقى مي غلط ما تحقن، وكمان مي تقدر تصرف. وهون تحت فينا نشوفها منيحه. هلا هي مش ضروري لكل الاراضي ومش ضروري لكل انواع الافوكا، بس مطرح ما لازم تنعمل. مشان هيك هيدي وحده من اللي حكينا عنهم اللي هي المعاملات الزراعيه الصحيحه. الريس باد هي شغله كثير سهله. بنجيب حيلا جرافه او JCB صغيره، بنعمل تلم نزرع بظهر التلم من فوق. التلم بيكون عرضه تقريبا بحدود ال 80 سنتيمتر مثل ما شايفين. بيكون عالي عن الارض تقريبا شي 50 ل 60 سم. لكن جورة هون، افوكا على التلة وجورة تاني ميل. 100%. هاي الطريقة شرش الافوكا الرعواني اللي نحن بنقول له شرش الافوكا الرعواني هو موجود من 0 ل 30 سم بالتراب. نحن طول ما هذا الشرش صحته سليمة، الشجرة رح تكون صحتها سليمة مثل ما شايفين. فطول ما نحن عاملين هالريس باد الشرش عم بيتهوى المي ما عم تنقع عليه، الامراض الفطرية اللي بتجي على الشلش عم تكون كثير قليلة. لهالسبب بتلاقي الشجر نموه اسرع، بيكون بتطلع بالبستان بتلاقي نموه متوازن، وبالتالي كمان انتاجيته بتكون افضل واحسن. الهواء بضرهم؟ الهواء اذا نحن محلات كثير معرضه للهواء افضل نحط مصدات رياح. الهواء معقول يأذي لنا اياهم. اذا كانت صحتها الشجره منا منيحه في امراض بتجي عنا مثل الكانكر بتكون على الاغصان، ساعتها بتصير تكسر الشجره اكثر. فينا زراعة على حيلا علو؟ لا هي ما بتحب السقعه كثير، يعني نحن بدنا نبرم على محلات تكون منا مسقعه. بس نزل درجه الحراره تحت الصفر بيكون عندنا ريسك انه نخسر يا اما الانتاج. اذا نزلت فوق 2 تحت الصفر اكيد حتصل بالصنف، معقول نخسر الشجره بالكامل. البرد بيأذيها؟ البرد لا بشكل عام ما بيأذي. الافوكا من عائله الغار، اوكي، يعني هي لوراسي، هي شجره من عائله الغار ومن عائله انه هيدي العائله كثير كبيره تبع الشجر الكبار.